لا، هو التوصيف اللي بسببه انه هؤلاء يدافعون، لان الحشد الشعبي بالنسبة لهم حصان ودجاجه ومغاره. هو حصان طروادة يمررون من خلال مشاريعهم، ودجاجه تبيض ذهبا لهم، ومغاره علي بابا يختبئون بها وياخذون ثرواتها، لا اكثر ولا اقل. الحديث يعني عن انه الحشد الشعبي يا هم هذول، يا هم استاذ محمد، استاذ محمد، يا هم هذول، يا هم. تفضل دكتور محمد. استاذ محمد، يا هم هذول. يقصد اللي يستغل، اللي يقصد اللي يستغل. سمينا اياهم. انت وامثالك. سمينا اياهم والله. دكتور محمد. والله سمينا. دكتور. انت. لا دكتور. انت. يعني انت انا شنو، انا مستفيد من الحشد الشعبي مثلا؟ لست، انا مو بالحشد الشعبي. انت يعني انت ما مستفيد من الحشد الشعبي والتهريب. دكتور تفضل دكتور محمد. لا، ما لا تحكي من الحشد الشعبي. لا لا لا. استاذ محمد، انت لا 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 تحكي، لا تحكي، خلينا نكمل. دكتور محمد تفضل. انت استاذ، لا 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 تحكي، خلينا نكمل. لا لا، اسمح لي، اسمح لي دقيقة. انت بد واحد، انت بد واحد، ارجوك دكتور. انت بد واحد قليل الادب. انت بد واحد، انت بد واحد عميل، انت بد واحد. استاذ حسين ارجوك، لا هذا غير مقبول الكلام. هذا غير مقبول، ارجوك. لا لا لا، بس ان شاء الله دكتور محمد ما كان المفروض. ان شاء الله تكون نهايتك، ارجوك النهاية تليق بك تماما. شكرا جزيلا دكتور محمد نعناع. كافي استاذ حسين، ارجوك. شكرا استاذ حسين كناني، رئيس مركز الهدف. يا سيدي ما كان المفروض يوصل واساءه، تهديد واساءه وواضحة جدا. ارجوك يعني ارجوك، خلينا ننهي هاي القصة، ارجوك. لا، بدون تهديد وبدون اساءه. التهديد على الهواء مباشرة.